لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. رئيس الحفلة وإخوة المستمعين، أود في هذه الحفلة الكريمة أن أتحدث إليكم حول موضوع شباب لا ينقصه شيء غير التربية. أيها الإخوة في الله، إن أمامنا مجموعة طيبة من الشباب في هذه الدار تضارع الشباب في كل بلد من البلاد في المواهب والطاقات. بالاختصار في جوهر الحياة، إنه شباب جريء طموح بعيد النظر، ولكن مثله كمثل لؤلؤ في الصدف، وأنه جوهر ثمين ولكنه جوهر مغمور مطمور مهجور، لم ينل من العناية ما يرفعه من هذا الحضيض ويجعله درة تاج الإنسانية البائسة ومفخرة العصر الحديث. إن ملكاته وطاقاته الفكرية والعملية ورصيده العقلي والروحي ينتظر التربية والاستثمار في كل ناحية من نواحي حياته وفي كل مجال من مجالات فكره. وإنه من الجفاء والجهل والشطط أن نعتقد أنه لا يستطيع أن يأتي بعظائم الأمور وينجب أمثال طارق ومحمد بن القاسم ومحمد بن الفاتح وغيرهم. يظهر فيه علماء مجتهدون ربانيون كالإمام ابن تيمية الحراني والشيخ أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي والإمام الغزالي. إن الزمان لم يعد عقيما ولم يقف عاجزا، والمواهب والملكات لم تنقرض، والجوهر لا يزال، والشرارة باقية، ولم تتغير الأرض والسماء والماء والهواء، ولم تنقطع الدعوة إلى الله. فما الذي تغير؟ إن الشيء الذي تغير هو عدم الاكتراث بهذا الجوهر الذي يملكه كل واحد من شبابنا، وعدم التربية والتوجيه الصحيح، وتعود النفس على الجهاد والاجتهاد والصبر والاحتمال، ومحاربة العدو الأكبر النفس، وذلك أمر تقع مسؤوليته أولا على الشباب أنفسهم وعلى القائمين عليهم وأوليائهم ومربيهم وأساتذتهم ثانيا. وهو يتطلب العناية الزائدة بتربيتهم على هذه المعاني الكريمة التي تشجعهم على الخدمات العلمية والعملية الكبيرة، ومساندتهم ومناصرتهم في كل مناسبة، وإرشادهم إلى ما فيه خيرهم وصلاحهم بشفقة وحب. أما واجب الشباب ومسؤوليتهم نحوهم ونحو دارهم فهي أجل وأضخم، وهي تتخلص في كبح جماح النفس وعلو الهمة والتمسك بالدين والثبات عليه حين تزل الأقدام، والصلة بالله صلة الإخلاص الذي لا يشوبه غرض، واعتبارها كل شيء في دنياه وآخرته، وسراجه في ظلمة القبر ووحشته وهول يوم القيامة وفزعه. فإذا سار على هذا الضوء واستقام على الطريقة كما قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال تعالى: وأن لم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. والآن أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.